كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كاملين على خير. اليوم ان شاء الله جيت نوجد معكم طنجيه في الكوكوط. عندي هنايا 2 كيلو ديال اللحم، عندي هنا 2 كيلو ديال اللحم، عندي هنا الكمون اللي طحنته غير شوية، عندي هنايا الثومه، عندي هنا قزبور حبوب، عندي هنا معلقه كبيرة ديال السمن، عندي هنا حامضه مصيره حيت لها العظم من الداخل، عندي هنا كاس كبير ديال الزيت بلديه، وعندي هنا الماء فيه الزعفران حر، عندي هنا الماء فيه الزعفران حر. ما نخليكم معايا. درت اللحم في الكوكوط ودرت الحامض ودرت الثومه، درت داك الماء ودرت داك قزبور حبوب ودرت الكمون وداك السمن. المهم البنات دابا راه غنسد على الكوكوط. راني درت كاس ونص ديال الماء، راني زدت كاس اخر نص كاس ديال الماء. دابا غنسدو على الكوكوط، يعني غادي نجهد على البوطه في الاول، غير تبان ليا الكوكوط بدات كتصفر غنقص على الكوكوط. المهم البنات اللحم ها هو طاب وجا على هذا الشكل هكا، صراحة جا غزال البنات، جافتي بزاف وطيب مزيان. هانتوما البنات ها صراحة جا طايب مزيان. هانتوما البنات صراحة راه طايب. كنتمنى ان شاء الله يعجبكم، والسلام عليكم.